انا كمغربي من طبيعة الحال، كممارس دافعت على الراية الوطنيه، كاطار دافعت على الراية الوطنيه، كتحتم عليا الظروف اللي كنظن ما كنبغيها حتى الواحد، اللي نكون مدرب ديال شي منتخب وينافس المنتخب تاعو ويوقف امام الراية وامام النشيد الوطني، عوض كيغني معاه وغادي يدافع عليه، غادي يعطي تعليمات باش يمكن يحاول يهزم الفريق ديال البلد تاعو. من طبيعة الحال فهو احساس اللي كتعيش واحد اللحظه، ولكن الوقت من اللي كيسالي النشيد الوطني كترجع ديك la profession، كترجع ديك التركيز باش يمكن لك تواجه المباراة بالشكل اللي كيخصها دار بواحد الاحترافية. وحكيمي chaque fois تيكون مؤهل باش يديها. ملي كنشوفوا لقمان وكنشوفوا اوسيمان كيبان ومن بعد كيغبر.